ولد الجميله زقت تمر. تبات مرزان خاتل. واش بغيت؟ شوف هادو هم، هذا هو الراجل مفصل عليك، اسمك الله خير. يانيس. يعني شحال في عمرك؟ يا 38 عام السي الفقيه. خيره، هذا هو السن ديال الختوريه، 38 عام. الله في يحفظك. الساكن؟ الله يحفظك. عندك ساكن في وليدات؟ فرنسا. بلاتي عا بلاتي، نمشيو عاد دقه دقه. فين ساكن؟ ساكن في فرنسا الفقيه. فين، شنو بلاصه؟ ساكن في باري. باري، شنو بلاصة باري؟ ساكن في فرساي 78. فرساي، مشيت لها، فرساي زوينه. ورا 78 تما ساكن انا. عندهم واحد الجامع تما كبير تبارك الله. الجامع؟ لا، ما كاينش شي جامع كبير، كاين جوامع صغيورين عادي، فهمتي؟ كاين واحد الجامع تما. لا، ما كاينينش جوامع بزاف، ماشي جامع كبير، جامع كبير كاين في باري. لا، كاين حتى في فرساي كاين، وماشي مشكل. قول لي انت شنو تدير في الحياه؟ انا كنسوق ال TGV السي الفقيه، خدام مع la SNCF. اوه، خدمة واعره، خدام مع الدوله. مع الدوله، la SNCF. راه حتى هي خدامه مع الدوله، كتمسح حتى انا خدامه مع كتمسح الجاج ديال الكوميساريات. مزيان مزيان. خدام مع مزيان. الدولة. مع الدوله، زوين نخدم مع والله الدوله. العظيم الا انت عندك جنسيه؟ عندي الجنسيه. وانت هي عندها الجنسيه، يعني مزيان، ما لقاوش مشاكل. ما عطيتيها ما عطاتك. والو، الحمد لله. هذا هو الزواج زوين، ما غتعطيها ما زواج تعطيك. نقي. هي بدارها كاين بلاصة في بطوموبيلتها كازا. وبجنسيتها، وانت ها؟ بدارك طوموبيل. كاين بلاصة في كازا. انا ولد درب سلطان، انا نزيدو خلق بحال الفرح. ويلي ويلي ويلي. حي الفرح. الدار نقي. الريبه، تعرف الدار الريبة الفقيه اللي كانت تفرقعت بوطه شحال هادي؟ اييه. لا. دخلنا عليك بالله. لا، حدا بشارع بسعيد الدكالي. حي الامان. الله الله، كاين عرصه، تعرف العرصه؟ السي الحسين الله يرحمه، تعرفوا ديال مسجد الامان؟ لا، كذبت، الامان كان شويه، فهمتي، جامع حي الامان بعيد عن الجامع شوية. اللي حدا الجرده. نعرف الجامع، ولكن ما كان، فهمتي، ما كنصلوش في هذا، كنصليو الفوق حنا. هاكاك، مرجان ثاني في الدريسيه هو. مرجان، الدريسيه، ال terrain وحده. الرحبه. والله العظيم. دير تيسير. الرحبة. حي تيسير قدام. تيسير، ويلي بقى حي تيسير. حي المحمدي وراه. ايوا حمادي من الهي سيدي عثمان. كان فقيه بلي انت ولد الدار البيضاء. هو ولد كازا انا. تشريع. اقسم لك بيم الله والخير الا 11 ألف. تشارا انا خاسر انا تشاريع. قول لي انت فايت مزوج؟ لا. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا، jamais فقيه. هاكا، هي راه فايته مزوجه جوج مرات، ماشي مشكل. ماشي مشكل السلام. ولا دابا انا عندي واحد المشكل اخر، هذا نسيت ما قلتوش. ما هو؟ راه ما كرهتش انا نلقى راجل بوليدات، وراه ما بقى في يدي يزيد يولد. لا، وليدات وما نكذبش، ما نضمنش لك. حيتاش انا عندي واحد جاني واحد problème santé، ما نقدرش نزيد نولد. اه، والله يجيب لك الشفاء اختي يا ربي. ما كرهناش بولادو، واش نبقاو نزيدو ثاني السي الفقيه نولدو راه انت والدها فرطوطه واحد انت. هو جا ويهرب ويخليه ليا، نزيد نربي ثاني الثاني، انا هذا مضاربة معاه. انت باغي تولد ولا؟ وشكون اللي كره الفقيه؟ شنو سنة الحياة؟ انت راك فقيه زعما، انما اموالكم واولادكم فتنه، واش بغيت دير بفتنه؟ لا، حنا بغينا الفتنه، الحياة كاملة فتنه، بغينا فتنه، راه هادشي اش بغيت نقول لكم. الاموال كاينه، خاصها الاولاد. صافي، الا كانت الاموال نولد. باغي الفتنه. خاصهم ما يجيش يهضروا. حنا نخلوه في الاخر اللي ترحم علينا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. يا ودي ولاد فرنسا كاع ما كيترحموا، اكون هاني. لا لا، ماشي كلشي بحال بحال، بالعكس كاينين معايا الدراري صحابي، الصراحة والله الا وليداتهم ما شاء الله عليهم، زيدنا في الالفينات طالعين تبارك الله وصل عن بي. ايوا. طالعين مزيانين. كلشي على التربية ديال الوالدين، ما كاين لا فرنسا ولا اسبانيا ولا ايطاليا. الوالدين، voilà. حنا واخا تعيش فين ما عشتي، راه الولد ملي تيدخل لدارهم راه تيدخل تيتربى على حساب داكشي اللي في دارهم، داكشي اللي شاف والديه غيطلع فيه، شاف والديه مزيان غيطلع مزيان. انا شحال من انا في الطاليان هنا. عرفتي كنهضر على الوليدات. انا كاين في الطاليان هنا كنشوف انا عباد الله شي وحدين ما عندوش حتى فم طاليانيه وكيهضر مع ولدو سمير سمير، vieni qua، vieni qua، sto parlando، vieni، voglio dirti una cosa، vieni. اويلي، حتى خليك شوف ديك الهضرة هضرها في ليدل، وتهضر ملي تكون في اوروسبين ولا شي يقولوا ليه خوك parisien، وتقدا وسير خدم بها وجي. اما ولدك راه غيهضر طالياني احسن منك، عا كون هاني. هضر معاه بالعربية يا صاحبي، علاش كتهضروا مع ولادكم بالفرونسي؟ انا كنهضر مع ولا ولدي. بالطاليانيه ولا بالصبليونيه ولا بالهولنديه؟ هضروا مع ولادكم بالعربية يا صاحبي. راه ولدك غيتعلم ديك اللغة اللي انت فيها، ديك البلاد غيتعلمها بك ولا بلا بيك. حيد عليا الهضرة. بصح même خصو يدخل الجامع شوية وانت قرآن. الناس ديال فرنسا كتبقاو تهضروا مع ولادكم français، حشومه صح. لا انا كنهضر مع ولدي الدري بالعربيه. كيجي، والله الا عاد من الدراري كنشوفهم كيجيو للمغرب من فرنسا، ما كيعرفش يهضر مع جدو. تيقول لي إيه، سلم على il est ton grand-père، il est ton grand-père. قولي جدك، هذا جدك ماشي. بلاتي باش ماشي الراجل نضربو على الشعا، راه في يدي فوق. شنو هو ال défaut هذا؟ ايدي. مال يدك؟ ماشي مشكل، هذاك خلق الله سبحانه وتعالى. عندها هي تزاد بحال هكا، عندها دي لابس هكا الخاتم كنركبو في اليمينيه. ما كاين حتى مشكل، كاين حتى مشكل السرقه، ما عنديش مشكل انا تكون بنت الناس وصافي. هذاك بالنسبة لي ماشي défaut. انا ال défaut، شوف، انا ال défaut هو ال défaut ديال العقلية كما قال هذا السيد، وديال الاخلاق. هذاك هو ال défaut الكبير. ولا كان القلب كحل. اما اقسم بالله الا شفتهم انا قلبي بيض، الحمد لله. الحمد لله. زوج بعيالات، والله العظيم ما عندهمش الرجلين، ما عندهمش اليدين، ولكن عندهم العقل والضمير. الضمير حي. اهم حاجه. الضمير حي، واللي دارها ليها ما كتمشيش في الخلا، كتستاهلها، فهمتيني؟ هذا هو اللي كاين. كيكونوا مرزاقين، على بالك. مرزاقين، حقول معاك تي ما جات معنا ورقة. مرزاقين، كيكونوا مرزاقين، تيكونوا مرزاقين. والله العظيم. انا راه راجلي الاول دخلت عليه بالخير والرباح. سبحان وراجلي الله. الثاني دخلت عليه بالخير والرباح، غير هي غراتهم الاموال، voilà. كيفاش غراتهم الاموال؟ غرهم الفلوس. كيفاش؟ ما فهمتش شنو اللي غرهم. شوفوا عيالات اخرين. ولكن تزاد عليهم فلوس ويتزوجوا الناس. غير تزاد عليهم. انا راجلي الاول خديتو ما بيش، وتزاد عنده ولا لاباس عليه ولا يشوف عيالات اخرين. وراجلي الثاني هكاك ما كان عنده والو، هذا كان مزلوط كاع، وعطاه الله شركة ودرنا المرسيدس، درت الجولف الاخرى، وربي حيد ليه في الاخر كل شيء. علاش؟ حيت دعيت عليه. مشيت فيها السرقة واقيلا، قول لي. طيب تالي مكمده. صافي تالي نيشان. ويستاهل. لا لا لا، غير باش نزيدك السي الفقيه، خاصك تعرف باللي حنا كازاوا، انا حداويه، راه جدي وسيدي مسعود، انا راه شريفيه. ما شاء الله. حنا راه ما عندنا لا مع شعواده، ما عندنا لا مع فقيه، ما عندنا لا مع فقهاء، زعما دوك الفقهاء اللي كنهضرك عليهم زعما عندهم السحر داك الشيء، حنا هادشي ما معطيناش. انا عفويه، انسانه بوهاليه اللي كنقولوا. صح، هاد المعلومة راه الناس غالطين في هاد القضيه، تيمشي يسحر تيقول غادي هاد الفقيه، هذاك ماشي فقيه، هذاك ماشي فقيه. واه حنا دابا الناس خداوها عادة، تيقول غادي عند الفقيه. الفقيه هو اللي كيمشي يصلي بك في الجامع. هو هذاك. وهذا الفقيه ما كيشركش بالله، هذوك مشعوذين، مشركين. مشعوذين، voilà، هذا كيتسمى مشعوذ ماشي فقيه. هذا هو اللي كاين. وقول لي اخويا، دابا انت ما باغي تولد ياك؟ وما كرهتش الفقيه الصراحه. ولد من عينيك ان شاء الله. علاش باغي تولد؟ علاش؟ حاجة طبيعية السرقة، ضروري لما نخلو من بعد خاصنا نخلو. انا قلنا لك انما والدكم ولد فتنه. وفي الايه الاخرى. تعالى تعالى. خليك عامل الايه صافي. نقول لك شوف، تعالى نربي غير هاد وليد اللي عندي يكبر، تلقى فيه هو الخير على ولدك طبيعي. نربيهم جام ان شاء الله، ماشي مشكل، نزيدوا الخير على خير كيولي خيرين. علاش ما فيها والو انسان، انت واش ما كتبقاش كتولدي ولا شنو؟ ولا عندي problème de santé ما نقدرش. حيت كان صعيب انا باش نولد، وكانوا عطاوني واحد un médicament، من بعد 3 شهور حملت، ولكن c'est rare فين نقدر نعاود نحمل. هكاك. فهمتي؟ كان عندي واحد هذاك الغشاء ديما غيبقى يتبنى. داكشي علاش ما نقدرش انا نوعدك بالولاد. واصل الفقيه اللي غيحكم بيناتنا دابا. انا اش غنقول لك؟ انا اللي غنقول لك انا سي فقيه راه ما زوجنيش، راه غير نعس، راه بقى فيا قال لي شو غير نعس لك. فقيه راه تزوجات المرة الثانية بعد ما تزوج. اش غنقول لك؟ ما عندي ما نقول لك من غير انا دابا انا صراحة قلت لك فيا les problèmes، ماشي ونضحك عليك من دابا ونقول لك حكا وحكا تا نتلاقاو، لا راني حكا انا هكا وتصدم. الاول شرط. ما باغاش نصدمك. بصح لا، احسن حاجة بنادم يهضر بصراحة من الاول. اما انا زعما شوف، واخا تشوف زعما هذيك الاعاقة اللي كاينه زعما ولا ما شنو، هذاك الشيء ديال الله سبحانه وتعالى. هذيك راه شوف، انا كندك وندردك، كنسوق الكاميو، كنهز ال matériel، كندخل الدار نشقى، نجفف، نكرط، ولدي ديما يشعل الدار، ديما تشعل الماكله، تاكل غير الماكلة المخيره، تخرج غير الماكلة الزينه. صراحة بين انسانه طيبة انا صراحة والله. وظريفه حنين، انا قلبي نقسمو معاك. احسن حاجة والله العظيم. ولكن هادو هما الديفوات اللي فيا. وهما الولاد الصراحه، فهمتي، ما نكذبش عليك، الولاد ضروريين. لا، ضروري تبغي الولاد. جيك فهمتي، من انا من نجيك صريح. شحال في عمرك؟ 38. تبارك الله، وعلاش باقي ما تزوجتيش؟ مكتاب وصافي، ما كاينش. راه كاينين البنات زعما تما، باري راه عامرة الدنيا وعامره الدعوه. باري انا الصراحة ديال الدري ديال باري ما عنديش معاهم. تاش من عمر الدعوة باريش من زواج تاتي الله. صراحة انا شفتهم ما اش من ما فيهم ما يطلب خوتاتي الله. واحد الماكياج ما نعاودش لك كيدير. فرنسا كاملة، فرنسا جنوبها شمالها شرقها غربها، ابصر الا من رحم ربي. لا باري أنا شوف، كباري باري ما انا ما ساكناش في المدينه، انا ساكنة في العروبيه. باري كلشي مزروب، كلشي يدير السناطه، كلشي غادي بزاف. ما تهضر معاه، شكون اللي غيوقف يهضر معاك؟ انا داك النهار في باري الله تلفت، بغيت عاد نسول واحد، الله ما بغى يوقف لي حتى الوقوف. يلا لا، بصح باري والله العظيم باش نقول لك واحد الغمة فيها، سبحان الله، تحس براسك مخنوق. على اي حال غادي نشوفوا مع السيد، وانت شوفي الناس يتواصلوا معاك، راه يكونوا دخلوا عند 3400، ضروري غيكونوا تواصلوا معاك ناس مهتمين. المهم شكرا، والله يسهل عليك اخويا، والله يجيب لك ما احسن ويجيب لك شي بنت الناس. الله يا يسهل عليك اختي العزيزه، الله يوفقك، الله يوفقك. ميرسي الفقيه انا. تبارك الله عليك اختي، تشرفت معك. كتحلم ما بزز. الله يحفظك اختي، الله يسهل عليك، تبارك الله الله عليك. يعاونكم، بسلامه. لا سلامة اختي، بسلامة. خويا عاود لينا النداء ديالك، شنو سماك الله خويا؟ يانيس، 38 عام، كنسكن في باري. يانيس، 38 عام، باري. قلتي شنو الخدمة اللي كتخدم؟ كنسوق TGV. اويل. والله.